بسم الله الرحمن الرحيم. السيد رئيس الجمعية العامة للأمم المتحدة السفير فولكان بوسكير، نبارك لكم توليكم رئاسة الجمعية العمومية للدورة 75، متمنين لكم التوفيق في مهامكم الجديدة. كما نشكر السيد تيجاني محمد باندي الرئيس السابق للجمعية العمومية للأمم المتحدة على الجهود التي بذلها في سبيل تحقيق السلام والأمن الدوليين. أصحاب السعادة، السيدات والسادة، أصحاب الفخامة والجلالة والسمو والمعالي، السيد الأمين العام للأمم المتحدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتحدث إليكم اليوم فيما يوشك الشعب السوري على إتمام 10 سنوات من عمر نضاله الصعب وثورته المستمرة من أجل الحرية والعدالة والكرامة. أيها السيدات والسادة، سوريا التي أهدت الحضارة والأبجدية للعالم قبل آلاف السنين، والتي ساهمت إلى جانب أمم العالم وشعوبه في تأسيس هذه المنظمة الدولية الأمم المتحدة. سوريا التي كانت في الخمسينات من القرن الماضي نموذجا لكثير من الدول في مجال الديمقراطية والتعددية والنهوض الاقتصادي. تحولت سوريا منذ وصول النظام الحالي فيها إلى السلطة عبر انقلاب عسكري مشؤوم إلى سجن كبير تسيطر عليه عصابة الرئيس فيها يحكم إلى أن يموت، يقتل كل من يخالفه ويقصف المدن ويحاصرها ويرتكب فيها المجازر. وتحول بلدنا الحبيب للأسف إلى سورية الأسد، مملكة الخوف والرعب. قبل 20 عاما مات الدكتاتور الأب، وخلال 5 دقائق جرت عملية تعديل الدستور في إجراء شكلي يتيح لهذا الدكتاتور الابن أن يحكم بعده ليتابع مسيرة الاستبداد والفساد. واستمر التدهور الاقتصادي والاجتماعي والسياسي طوال 10 سنوات، وعمد إلى قمع واعتقال كل محاولة أو مبادرة للدفع بعجلة الإصلاح والمطالبة بالديمقراطية. ومع انطلاق شرارة الربيع العربي عام 2011 انتفض الشعب السوري في وجه الدكتاتور مطالبا بالحرية والكرامة وإقامة الدولة المدنية الديمقراطية التعددية. فواجههم هذا النظام بكل أنواع الإجرام، بما في ذلك استخدام الأسلحة الكيميائية والبراميل المتفجرة والتعذيب الممنهج والمنظم. لقد شاهدتم بأم أعينكم جميعا بعضا من هذه الصور التي تسربت لضحايا تلك المعتقلات، وهي نماذج مصغرة لما جرى ولا يزال يجري حتى اللحظة في هذه اللحظات بالذات في تلك الأماكن المتوحشة والرهيبة. أما مجزرة القرن الكبرى التي ارتكبها النظام المجرم باستخدام غاز السارين الكيماوي بحق المدنيين في الغوطة الشرقية عام 2013، فها هي الأعوام تتوالى لتكشف عن طبيعة النظام وحلفائه، ولتعبر عن حال المنظومة الدولية العاجزة التي أتاحت وقوع هذه الجريمة وفسحت المجال لإفلات المسؤولين عنها من العقاب مقابل تسليم سلاح الجريمة. هذا الأمر مهد لتكرار الجريمة بنفس الوسيلة وبوسائل أخرى متعددة رغم بعض التهديدات الفارغة والخطوط الحمراء الواهية والموهومة. تقرير منظمة حظر الأسلحة الكيميائية الصادر في نيسان من العام الجاري أكد مجددا مسؤولية النظام عن استخدام غاز السارين، وفي خرق فاضح للقرار 2118 مما يستدعي تحركا دوليا تحت الفصل 7 بحسب منطوق المادة 21 من القرار. هذه الجرائم التي ارتكبت بحق السوريين على مرأى من العالم لم تقع على يد قوات النظام فقط، فالنظام الإيراني تحول في سوريا إلى جهة احتلال ذات مشروع توسعي طائفي
إضافة إلى شراكته في ارتكاب الفظائع والمجازر عبر ميليشيات ومنظمات إرهابية تعمل تحت إمرته. إيران اليوم تتغلغل في مؤسسات الدولة وتسيطر على الكثير من مفاصلها، وتعمل على بناء منظومة ومنظمات إرهابية أخرى شبيهة بحزب الله في سوريا، وتمارس مخططاتها في الاستيلاء على المناطق الأثرية والاستراتيجية لتسيطر على اقتصاد البلد. النظام الإيراني يمثل خطرا على سوريا وعلى المنطقة وعلى العالم كله، وكذلك على الشعب الإيراني نفسه، وهناك مسؤوليات على المجتمع الدولي تجاه هذه السياسات الكارثية التي تجرنا إليها هذه الدولة المارقة. ورغم العدوان الإيراني وجرائمه الرهيبة، فإن الثورة السورية صمدت واستمرت وتصاعدت وتيرتها، وحتى عندما أوشك النظام على التهاوي سارعت روسيا إلى إنقاذه مجددا بعد أن أمنت له الحماية في مجلس الأمن من خلال غطاء دبلوماسي استخدمت فيه روسيا حق النقض أو الفيتو في 16 مناسبة مختلفة، معطلة بذلك المؤسسة الدولية ومحولة حق النقض إلى سلاح يقتل به أو يقتل به الشعب السوري. وفي مثل هذه الأيام تحديدا، ومنذ 5 سنوات، في 30 من شهر أيلول عام 2015 بدأ العدوان الروسي العسكري الواسع على الشعب السوري، فمسحت مدن وأحياء وهجر الملايين. ولقد وثقت المنظمات الحقوقية الكثير من الجرائم التي ارتكبتها الطائرات الروسية في سوريا، وهي تشير إلى آلاف الشهداء من المدنيين، نصفهم تقريبا من النساء والأطفال، سقطوا نتيجة 1000 غارة جوية روسية دمرت أكثر من 200 مدرسة و190 مشفى ومركزا صحي، واستهدفت أكثر من 50 سوق شعبي، وهجرت بالمحصلة نحو 3 ملايين مدني سوري من بيوتهم. ليس بوسع المرء إلا أن يصاب بالدهشة وهو يرى كيف أن روسيا وإيران تدعم هذا النظام المجرم بالقول والفعل، فيما يعجز المجتمع الدولي عن دعم الشعب السوري المطالب بالحرية والديمقراطية والكرامة، أو حتى منع النظام من ارتكاب المزيد من الجرائم. هذه المفارقة تدفعنا لدعم مواقف كثير من الدول التي تصاعدت أصواتها والتي دعت لمراجعة النظام الداخلي لمجلس الأمن، خاصة ما يتعلق بحق النقض الفيتو. ونشدد على ضرورة إجراء إصلاح حقيقي في بنية الأمم المتحدة، فالعالم اليوم مطالب بإجراء هذه الخطوة المصيرية بإرادته قبل أن يضطر إلى القيام بها بعد فوات الأوان كما جرى في المرات السابقة. أيتها السيدات والسادة، السيد الرئيس، السادة أعضاء الجمعية العامة، إن العجز عن إنقاذ أرواح المدنيين في سوريا والذي استمر على مدى سنوات وترك الوضع يتفاقم يشكل تهديدا واضحا وصارخا للأمن والسلم الدوليين، ويدفعنا هذا إلى الوقوف والإصرار على تفعيل ميثاق الأمم المتحدة لتنهض بواجباتها وعدم السماح بإبقائها عاجزة على خلفية تناقض المصالح السياسية، فتكون الشعوب هي الضحية ولا يبقى للضحايا في هذا العالم ملجأ، وتفقد المنظمة الدولية دورها ومصداقيتها ودواعي وجودها. إن الدول الأعضاء التي تحمل قيم الحرية والعدالة تقف اليوم أمام تحد حقيقي، فعليها ألا تسمح بإفلات المجرمين من العقاب، وأن دعم البعض لهم يجب ألا يواجه بالصمت، لأن الصمت هنا مكافأة لهم على جرائمهم، فالشعب السوري لن يقبل إلا بمحاسبتهم، مدعوما ومستندا
إلى مبادئ القانون الدولي الإنساني والقانون الدولي لحقوق الإنسان. وهناك ملايين الوثائق والشهادات التي تدين المجرمين مستندا إلى حقه في الحياة والحرية والديمقراطية. أيتها السيدات، أيها السادة، اليوم تضاف مصيبة جديدة إلى مصائب السوريين، كارثة كوفيد-19، وتضع على كاهل أهلنا مصاعب إضافية. فالمناطق التي يسيطر عليها النظام تعيش وضعا كارثيا رهيبا في ظل انهيار المؤسسات واستشراء الفساد والفوضى وغياب الخطط التي تمنح الأولوية للمواطن، وانعدام كلي تقريبا للإجراءات الوقائية الأساسية في ظل نظام يكاد يقف إلى جانب الفيروس ضد شعبه ويستخدمه لتحقيق المزيد من مخططاته ومشاريعه الخبيثة. وضع مأساوي لم تتعرض له سوريا حتى في أيام الحرب العالمية الأولى. فالسوريون في مناطق سيطرة النظام يفتقدون أبسط مقومات الحياة بعد أن استنزف هذا النظام موارد البلاد وما زال في حربه مستمرا على الشعب. أما في المناطق المحررة فالحكومة السورية المؤقتة تواجه مصاعب جمة، فالبنية التحتية تعرضت خلال السنوات العشر الماضية إلى تدمير ممنهج ومنظم على يد طائرات النظام وروسيا، وخرجت عشرات المشافي والمراكز الطبية من الخدمة، كما يعيش مئات الآلاف في مخيمات مكتظة تفتقد إلى أبسط مقومات الحياة. تحتاج هذه المخيمات ومناطق عدة أخرى إلى حملات إنقاذ عاجلة لتقديم الخدمات الطبية بما فيها أجهزة الفحص وغرف العزل وأماكن الإيواء المؤقتة، مع ضرورة توفير كميات احتياطية من الأدوية ومعدات التعقيم والتطهير وأجهزة الرش في كافة المشافي والمناطق الطبية. يأتي فيروس كورونا ليضع أحمالا فوق أحمال ويزيد من حجم الضغوط الكارثية على الشعب السوري، ويوازي ذلك للأسف انسداد وتعطيل للنظام للجنة الدستورية. وندرك جيدا أيتها السيدات وأيها السادة أن الحل في بلدنا هو حل سياسي بالدرجة الأولى، ولهذا فقد تجاوبنا مع جميع مبادرات الحل في سوريا بما فيها مبادرات المبعوث الدولي، وتعاملنا بإيجابية مع مشروع اللجنة الدستورية، لكن وبشهادة جميع المراقبين فإن النظام مستمر في تعطيل وإفشال عمل اللجنة وعرقلة جدول أعمالها والتلاعب بمسارها، مستغلا غياب أي فعل دولي جاد يرغمه على الانصياع للعملية السياسية. فالنظام لم يطبق أيا من القرارات الأممية ولم يقدم أي مبادرة تساهم في الحل، بل استمر في نهج القتل والتدمير والاعتقال والتعذيب، وراهن على عجز المجتمع الدولي وعلى أن جرائمه سوف تنسى وأن سياساته ستقهر إرادات الشعب السوري. إن نجاح الحل السياسي بما فيه ملف اللجنة الدستورية هو مرهون حتما بمواقف المجتمع الدولي، إذ لا أمل من انتظار النوايا الطيبة من نظام مجرم منهمك في تعطيل الحل السياسي ومصر مع حلفائه على المتابعة في الحل العسكري الدموي. ومن هنا أيتها السيدات وأيها السادة أحمل إليكم اليوم رسالة هامة من الشعب السوري البطل، الشعب المناضل الذي لم يطلب سوى العيش بحرية وكرامة، أسوة بباقي شعوب العالم، الشعب الذي يرفض أن يمثله في هذا المكان بالذات مجرم قاتل ارتكب الجرائم والفظائع، فقتل مئات الألوف وهجر نصف أبناء سوريا من بيوتهم ووطنهم. أنتم المسؤولون اليوم عن استمرار وجود هذا المجرم بينكم، وإذا كان هناك من تساوره الشكوك حيال ذلك فبإمكانه مراجعة سجل الجرائم والمجازر والاغتيالات السياسية في تاريخ هذا النظام الإرهابي بدءا من ستينات القرن الماضي
إلى هذا اليوم. الشعب السوري يستحق أن يكون له ممثل شرعي يتكلم باسمه وينقل صوته ومعاناته إلى الأمم المتحدة وجمعيتها العامة. الائتلاف الوطني لقوى الثورة والمعارضة السورية وباسم الشعب السوري يطلب من الجمعية العامة للأمم المتحدة بدورتها 75 مقعد سوريا في الأمم المتحدة، وستكون مثل هذه الخطوة بداية لإنهاء هذه الحقبة المظلمة من تاريخ بلدنا، وخطوة على درب طويل من العمل والبناء والترميم من أجل قلب هذه الصفحة السوداء. الائتلاف الوطني السوري المعترف فيه بالقرار 262/67، الائتلاف الوطني لقوى الثورة والمعارضة السورية، هي مؤسسة سياسية معترف بها من قبل 120 دولة باعتبارها الممثل الشرعي للشعب السوري، وقد صادق القرار 262/67 على هذا الاعتراف، وهو مستمر في تمثيل الشعب السوري منذ ذلك الوقت. وأنا أستغرب حقيقة، وبعد التقارير المتعددة التي صدرت عن لجان تم تشكيلها في مجلس حقوق الإنسان والأمم المتحدة ومجلس الأمن ومن الأمين العام نفسه، وقد وثقت هذه التقارير قيام هذا النظام المجرم بالكثير من المجازر والفظائع، واتهمته بأنه ارتكب جرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية. فكيف لكم وأنتم يا من تمثلون قيم المجتمع المتمدن الحر ويا من تحرصون على حقوق الإنسان أن تقبلوا بوجود هذا المجرم بين ظهرانيكم؟ ونتمنى باسم الشعب السوري أن تتخذ الخطوات الجادة في سبيل طرد هذا النظام من تمثيله للشعب السوري في مجلس الأمن. وبطبيعة الحال علينا أن نستذكر ملايين اللاجئين الموجودين في المخيمات وفي بلاد اللجوء، في لبنان وفي الأردن وفي العراق وفي تركيا وفي مصر وفي أوروبا وفي عديد دول العالم، الذين يعانون الآن الأمرين ويعيشون ظروفا صعبة بعد القتل والتدمير والتهجير، ظروف لا تتوفر فيها أدنى مطالب إنسانية من أجل حياة الإنسان العادي. ونثمن الجهود التي تقوم بها الأمم المتحدة والكثير من دول العالم من أجل إغاثة اللاجئين والوقوف على احتياجاتهم. اليوم السوريين نحو 13 مليون إنسان مشردين من منازلهم ولاجئون أو نازحون، كما أن النصف الآخر يعيش ضيقا وقمعا وذلا لا يطاق، يرفضون الأسد ويريدون رحيله. وستكون نتائج ذلك حاسمة ونهائية وقاطعة في أي انتخابات حرة نزيهة تجري بشفافية في بيئة آمنة ومحايدة وتحت رقابة دولية ويشارك فيها جميع السوريين. ولنا أن نستطلع نتائج الانتخابات من هذا الواقع إذا عايناه، ورأينا اليوم أن حوالي 13 مليون سوري قرر من تلقاء نفسه عدم العودة إلى هذه المناطق التي هجرها بسبب قصف النظام، فهذا يعبر عن صوت حقيقي وحر وشفاف في انتخابات غير مباشرة عن رفضه لهذا النظام وإجرامه. الائتلاف الوطني لقوى الثورة والمعارضة السورية يرفض أي محاولات لقطع الطريق على إرادة الشعب السوري أو مصادرة حقوقه في اختيار مستقبله. لذلك فإنه يؤكد أن أي قرارات سيادية تتعلق بمستقبل بلدنا يجب أن تؤجل إلى حين بناء نظام حر يقرر فيه السوريون مصيرهم بأنفسهم. وإننا نؤكد ونصر على وحدة وسلامة الأراضي السورية، ونرفض أي محاولة للتقسيم وما تقوم به ميليشيات PYD الإرهابية التابعة لتنظيم الPKK حزب العمال الكردستاني الإرهابي من انتهاكات بحق أهلنا في منطقة الجزيرة والفرات
ونطلب من الجميع التوقف عن دعم هذه المنظمة الإرهابية ومخططها الخبيث الذي يعمل على تمزيق النسيج الاجتماعي في هذه المنطقة الحساسة من بلدي الحبيب سوريا. وإن أكثر من عانى من هذا التنظيم هم أهلنا الكرد أنفسهم، ونحن حريصون كل الحرص على أن ينال أهلنا الكرد كما جميع السوريين حقوقهم كاملة في دولة المواطنة المتساوية التي لا يميز فيها بين الناس على أساس العرق أو الجنس أو الدين، دولة لا يحاسب الناس فيها على أحلامهم وعلى أفكارهم، يعيش فيها الجميع تحت سقف القانون. أيها السيدات والسادة، أريد أن أذكركم بمئات الألوف من المعتقلين داخل معتقلات النظام السرية والعلنية، يعانون فيها الأمرين في تجاهل واضح لكل قرارات مجلس الأمن المتعلقة بالمسألة السورية، والتي أتى في بدايتها الإطلاق الفوري لجميع المعتقلين وبيان مصير المغيبين والمختفين، إضافة إلى تطبيق باقي البنود الإنسانية من رفع للحصار وإدخال للمساعدات الإنسانية. وهنا يحق لنا أن نستذكر مخيمات اللجوء مثل مخيم التنف والعديد من المخيمات الأخرى التي يحاصرها النظام ويمنع عنها دخول المساعدات الإنسانية في وسيلة لحصار مزيد من السوريين وإجبارهم على المصالحات الوهمية التي سنها النظام وحلفاؤه خلال السنوات الأخيرة من أجل محاولة تطويع السوريين وكبت مطالب الحرية والعدالة والديمقراطية والحرية في حناجرهم. وأريد أن أقف على خلفية الإخفاق المستمر لمجلس الأمن في التصرف كما هو مطلوب للحفاظ على الأمن والسلم الدوليين، فإنني أحمل لكم رسالة أخرى من الشعب السوري الذي يطالبكم بممارسة صلاحياتكم في الجمعية العامة، وأن تتحركوا نحو خيار الاتحاد من أجل السلام واتخاذ ما يلزم من خطوات وإجراءات من أجل استعادة الأمن والسلم الدوليين. لقد بات لزاما توفير حل سياسي من خارج إطار مجلس الأمن، حل يعتمد على وسائل مختلفة، حل يجب أن تقوموا أنتم بتقديمه، أنتم ممثلو العالم. السوريون اليوم يريدون العودة ببلدهم إلى مسار البناء والازدهار والنمو، لتكون سوريا وجهة للإنسانية وقبلة للتنوع والتعدد ووطنا يعرف العالم بثقافته الأصلية وبالمكان الذي انطلقت منه الحضارات والمدنيات. أشكركم وأتمنى أن لا تغيب سوريا عن تفكيركم، وأن لا تنسوا شبابها من المعتقلين والمعتقلات في معسكرات النازية الأسدية. أشكركم وأتمنى أن لا تغيب عن جداول أعمالكم مهمة إنهاء محنة السوريين بالملايين والمهجرين، وأن لا ينقضي عام آخر وهم لاجئون هاربون من جحيم هذا النظام وحلفائه. لا تتخلوا عن مسؤولياتكم، لا أحد يمكنه تحمل المسؤولية غيركم. السلام من السوريين عليكم.